هذا ال vertebra. كان ابغى هنا وتشرح هناك. هذا ال vertebra. حلو. اول واحد هذا ال posterior inferior. ليش هذا؟ ليش مو posterior inferior، هذا posterior anterior من ال basilar، هذا من ال vertebra posterior inferior، وهذا اللي من ال basilar anterior inferior. الدور هنا ال pontine ما مبينات. Labyrinth pontine ماكو؟ هسه بعد ماكو، ما مبينات. هذاك هذا ال oculomotor، هذا قدامه طالع، هذا اقعد، هذا والله ما ادري ايش. هذا superior cerebellar. اها، حلو. بس جواد، من تظل تخلي ال pointer على ال spot ما نشوف، فخليه وخره هيك. وصلت؟ هذا. هذا منو؟ Superior cerebellar. زين. قدام ال oculomotor. ذاك ال oculomotor، ايه. هسه الدور عندنا هذا ال internal carotid، وين ال internal carotid؟ اوقف، ما صورت internal carotid. هذا يصعد هذا بال fissure مبين، اذا تشوفه يصعد بال fissure واحد. اشر internal carotid. هذا ال middle cerebral اللي يصعد بال fissure. ال internal carotid وينه؟ الثخين هذا الكبير. مبين مبين مبين. هذا الكبير اللي يصعد. حلو، مبين middle cerebral. زين، ال internal carotid وين اشره من ناخذ؟ ذاك الجو. ذاك الجو في بيه حمار طالع؟ اي هو. زين، انا فهذا اللي راح يجي يرجع ال posterior communicating، يتحد بال posterior cerebral اللي هو من هذا، ويروح يكمل posterior cerebral اللي جوا، يعني صار posterior cerebral اللي جوا، وهذا اللي يربطهن posterior communicating. على اعتبار هذا اخذته middle. Middle، طب هنا. اي، ال posterior middle وال posterior cerebral. ال communicating هذا الثخين. هذا الثخين، هذا ال communicating. حلو. يعني طالع من ال carotid، يعني مو من ال carotid، من ال middle من فوق. من ال middle. ويجي لل posterior ويكمل ورا posterior. حلو، بعد احسن، بعد احسن. يطلع التصوير. بس هذا النهائي. يلا. هنا عندنا هذا ال carotid، نفس الحكي، internal carotid، هذاك اللي طاب بال fissure. Middle. Middle، هذا الراجع communicating، posterior communicating. كل شيء ما فهمت. هذا internal carotid. اي. الطاب بال fissure نفس الحكي. Middle. Middle cerebral. اي. هذا اللي يرجع posterior communicating اللي هو من ال middle. هذا ال posterior superior. هذا ال superior، بس superior. ما اي ما Superior cerebellar هذا. اي. وهذا يكمل تحت بال posterior cerebral وكان posterior cerebral. عاشت.